ברוך שלום עליכם. ברוך הבא. את מה תוקפך? אני כיפי באשילה, אני ברוך בר סאלח וחתון בקולו. מילטת בקולו מן איכה סלה? סלה מן זכו, סקנן גו מעברה. מעברה מיילה, מה פהם לי? אני דדלקי בדלישן הדני. מעברה טולן גו אוהלים. אוהלים חמל ו... חמל. וסריפים ומנתם. قمنا بلينا الكتامونيم وتولنج وكتامونيم ام عجبلان دد ايز مايا جوجودانه اوه ايه لسوا مايا انفقلوا مايا من جودانه مايا انفقلوا من جودانه وبتوم تولن حشمال ايه فنوزة ديني بدي الاخوة على امد غاز مع القخوة يسالوخ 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 خماني يسا بونو بونو او ماني لك محكخ من ما سخطه انا غلامي اخوني روا اها غلامي وهذا الله يسا يسالوخ صح ما لك لا باكل ماكل انا قمصص قلت له اوكي قمصص طلاني قمصص الليني لا طلاني الليني الليني اخنا محكي ما توكي تدخى باش ليشانا لشان احنا نقلب البخله قبيز بابان ويمان متسوتان وسويا كله اعدى بيبالا وساخر بكل بيبالا محكويه لشان زاخ التمغي خمندي يالونكوخ يالونك ديدي بحكي بدي لشانا لا يالونك ديني اوديو لقم احكي بدو لشانا او تشخ لك بلا يبل لشان شي لازمني ما لبل لازمني ما لبل وما طم البيل اكر باواوا بديزوخ جبت ولا لبيوا لشان ديني بتح لما لك بدنا شيله لشانه لازم ندوني شانه ولا كاوي من دول لشان لازم بلخت لا تخبط بتخبره لا بلا خبره احنا يلون قد اوديو لقم قد فيديو له لقم صصي صورته قويسة لا صورته لا قويسة أنا بلو شغيلة بشغالة دوهن لا وشغيلة التمري حزن ويت لا وين حزن أنا وين قوكنشتة أنا لا وين حزن كم صالت رابة رابة سقيلة أنا لا وين حزن إتلن حزن حزن ديني إلانا طري دان زاكن بنهارون وصبورة بلي دمد قارخ قديش وقارخ كل ندرة وقارخ بتح اليا والنبي بدأ ما ليشان الايا ايها قمراخ لبليشان اراميت ايه بينو عمدنا إلوينو علينو مع سيدنو كننا علينو مع سيدنو كننيو فتح اليا والنبي مرشو مرشو فتح اليا والنبي زغلته بها مار ربنا علمين ده انتو حد بلا بحشبان انتو الى الكل الين ستي مع الكل ست من ده تباشبت في الساعة بخيلان انت قاعد فهمت ايه ليشان اراميت ده لك صوتك وحمى جديدا من قرايه ديني اتلن ترجوم ترجم هي ترجم ضد اراميت اسكي اخ ما بحكي بس بس من ترجم كيت ولا من لشان ديني كيت لا لا من ترجم كياخ ها كان اسح خمين ضد ملبيلن لشان ديني ايه هلك يا زي دومي لا لكن ما تو جمري دومي ليشان اراميت وليشان اديني مخواسالا ابل خبجه بقلك شاب بالعربي قمري بالعربي بالعربي قمري ايه عربيت سفروتيت وعربيت مدبرت ايه اخنا ليشان زاخ عاميه و ليشان زاخ اديني اخنا بحكي مدوبيرت مدوبيرت عمية عمية خيتها بلك سوتا ايه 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 خم خلص شخلو شخلو لا مبلي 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 هو مبلي هو لغيتي طب ايه ايه ما بريلي ما بريلي اتا ما حكي بديشان هدي ددماني اخل شلومو اخل شلومو
מברוק יא שלמה. אילנה תראה, ואילנה תרוך. תהיה בריא, תודה רבה. יחי חיוך. שם ישמירך. וחזך לוחבש בתפרח. אמן, אמן. ביי ביי. תהיה בריא, תשלח.